معجزة ملايين المسلمين شافوها وسمعوها بنفسهم مع القرآن الكريم. يبقى الواحد عنده مشكلة كبيرة جدا وماشي في الشارع ويسمع آيات من القرآن الكريم وكأنها فعلا بتكلمه هو، وكأنها بتتكلم عن الحدث اللي هو بيمر بيه. كلنا يا جماعة مرينا بهذه التجربة مع القرآن الكريم. تفتح المصحف وانت عندك أزمة في حياتك وتقرأ آيات كده بشكل عشوائي، تلاقي الآيات وكأنها بتكلمك انت، وكأنها بتحل المشكلة اللي انت واقع فيها. تعالوا يا جماعة نستشعر مع بعض نفس المعجزة دي مع الآيتين من سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. والله يا جماعة طعم مختلف للآيتين مع كل صلاة، وكأنك في كل مرة بتقرأ الآيتين دول القرآن الكريم بيكلمك على نعمة ربنا سبحانه وتعالى أنعم بيها عليك، ورحمة أنزلها عليك في الركعة دي، في الآية دي، في التوقيت ده. فتصحى من النوم في صلاة الفجر وتستشعر نعمة ربنا سبحانه وتعالى ان هو احياك وانك ما متش، وان هو رحمك انك تقف بين ايديه سبحانه وتعالى في هذا التوقيت. وملايين من المسلمين نايمين، وملايين من غير المسلمين ما يعرفوش اصلا ربنا سبحانه وتعالى وغافلين عنه، ولا يعبدوه ولا يذكروه ولا يصلوا ركعة واحدة في حياتهم. تروح الشغل وتشتغل وتتعب وتتبهدل، وتيجي في نص النهار كده وصلاة الظهر وتستشعر حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم أرحنا بها يا بلال، وتفصل عن الشغل وتستشعر رحمة ربنا سبحانه وتعالى وهو يأذن ليك انك تصلي في هذا التوقيت، وما يكونش الشغل سبب انك تنشغل عنه وانك تنساه سبحانه وتعالى، فيأذن ليك ويرحمك عشان يدخلك الجنة ان شاء الله. نعمة الراحة يا جماعة ان احنا نفصل من الشغل، نفصل من التعب، نفصل من فكرة تعبت دماغنا جدا وارهقت ذهننا، ان احنا نقف نصلي. وده كان صفة الرسول صلى الله عليه وسلم مع الصلاة. أي شيء يفزعه صلى الله عليه وسلم أو يشغله يفزع إلى الصلاة مباشرة ويقف بين يدي الله عز وجل. تخلص شغلك وراجع تعبان من الشغل، تلاقي نعمة الأهل والأولاد اللي بيستقبلوك في البيت وبتبتسم في وشهم ويضحكوا معاك وتاخدهم بالحضن. نعمة كتير جدا من الناس محرومين منها. زوجة قاعدة مجهزة لك الأكل جاهز، تاكل وتستريح، بيت موجود تقعد فيه وتستريح وتنام، وناس محرومة من هذه النعمة. ورحمة ربنا سبحانه وتعالى اللي بتتنزل عليك في كل لحظة، بإن قلبك مش مشغول بالبحث عن أولاد مفقودين أو ولد تعبان. تصلي المغرب وتستشعر رزق كان ربنا سبحانه وتعالى رزقك بيه وفتح بيه عليك بعد ما كانت الحالة ضيقة جدا، وكنت مش لاقي فلوس علشان دواء ولا علشان دراسة للأولاد ولا علشان أكل حتى تجيبه. الله عز وجل يرزقك رزق واسع ويفتح عليك، وتستشعر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، رحمة تنزلت عليك بعد ضيق شديد جدا. تصلي العشاء وتستشعر رحمة ربنا سبحانه وتعالى إنه شفاك من مرض معين كان يتسبب في ألم شديد جدا، ودعيت ربنا سبحانه وتعالى فيرحمك وينعم عليك الأول بنعمة الشفاء، ويرحمك إن هذا المرض يذهب عنك، وإنك تذكره سبحانه وتعالى مش تنساه. في ناس يا جماعة المرض بينسيها ربنا وتقول اشمعنى أنا وأنا ليه، والألم شديد جدا وربنا سبحانه وتعالى مش عادل. لما بتقع في مشكلة أو ضيق أو تعب أو ألم، آيتين يا جماعة نستشعر معناهم في كل صلاة وفي كل ركعة بنقف فيها بين ايدين ربنا سبحانه وتعالى. معنى الصلاة يا جماعة يتغير تماما، وتستشعر لذة الخشوع وعظمة القرآن الكريم وعظمة سورة الفاتحة. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الراشدون.